avec 4 buts marqués, donc le public ne s'est pas ennuyé. En général, le match جات كنا محتاطين منهم باسكو encore une fois les tailles تبارك الله ديالهم mais le jeu aérien surtout sur les balles arrêtées donc on était beaucoup en danger même en préparant les joueurs sur ça mais malheureusement tu perds un duel et ça te change le cours du jeu. C'est ce qui était arrivé. Puis on est monté, باش نégaliser sur un contre, un deuxième but. C'était peut-être le cas. واللي كنت كنتظر انا باسكو ملي بدينا البطوله حنا اللي كنكونوا سباقين للتهديف. كنت ومع الطاقم التقني كنت نهضر معاهم تنقول لهم الوقت اللي غنتسجل عندنا اسكو نو افون اون رياكسيون واش ليكيب ديالنا تكون عندها اون رياكسيون افيكتيفمون كانت عندها رد الفعل كبير اللي خلى انهم باش ترجع مع الفوز والاورغانيزاسيون ديالهم تبارك الله باش ترجع بالسكور سي با فاسيل دونك اون جينيرال سي ان ماتش بور مو انا بليزون اي تري تاكتيك des éléments des leaders اللي في الكلوب qui tirent dans انا بوحدي ما نقدرش ندير هادشي دونك il y a des leaders qui tirent dans le bon sens معانا les dirigeants اللي كاينين ils font le maximum ils peuvent pas كومبلي هذا لو ديفيسيت اللي كاين راه واقيلا سي لو كلوب اللي عنده لو بلوس دو ديفيسيت واقيلا على ما سمعت 16 مليار 16 مليار 5 ستيلوات ما كملوش لي زيرو اللي باقيين دونك سي تري ديفيسيل مي كنحاول ما امكن الاولى تنقول سورتي دو سيت بول اللي فيها المشاكل وديروا بحالنا اوني بيي اوني بخير وعلى خير اي ليسي لي ديريجون اللي كاينين دابا يسون اون تران دو فيغ دي زيفور راه واخا يديروا لي زيفور اللي داروا مساكن اي بوف با combler هادشي اللي وقع لهاد ليكيب سي لا سيزون لا بلو ديفيسيل عند الرجاء جيسبر كو لي ريزولتا سون لا بور كو tu puisses avoir le public نقدروا نلعبوا قريب للدار البيضاء ما بقيناش كنطلبوا نلعبوا في الدار البيضاء حي قريب للدار البيضاء باش البوبليك يجي بحال اليوم غادي يكون اون روسيت كي كتدخل ملي كيوليو لي ريزولتا كيجيك سبونسور كيزعم ما كيسمعش فرقه غارقه كريدي اتسيتيرا دونك هادو كلهم مشاكل اللي كنحاولوا نجريهم انتيليجمون كتحيد الكاسكيطه ديال المدرب وكدير كاسكيطه ديال حاجه اخرى انا والبارح مشيت سالينا لونطرينمون طلعت السطاد باش نشوف التيران ديال السطاد اسكي لي فالابل مشيت تما ميرسي قيلاش اللي استقبلني مشينا شفنا التيران تما باش يمكن لينا غير نقربوا الماتش البوبليك ديالنا باش يمكن ليه يجي مالوغوزمون التيران ماشي داكشي اللي غنبغيو وماشي داكشي ديال اللي غادي يبغيو اللعابه ديالنا يفول اون بولوز ديال الفيف سوي بحال هادي وي سي بون سا سيركول لا سا سيركول بوغ او بوغ نو اي سي دي بون فوتبول سينو غتلعب راه اسمها كره القدم ماشي كره طائره دونك غتبدا تهزها الا كان تيرا خير غتلعبها الفوق اون با فور دون سي سيتوياسيون دونك مشيت انا قلبت سمي مالوغوزمون التيران كنقلبوا دروات كنقلبوا غوش كنحيد الكاسكيطه ديال المدرب ميتنون سي مون كلوب خصني نجري لونترينور بوحدو ملي كيكون في التيران في لونترينمون مي اون دور لونترينمون كنمشيو نقلبوا على ناس اللي يقدروا يعاونوا ليكيب ايتترا الله يتيح الله